ثانيا، القوى الكهرومغناطيسية. من اسمها ان القوى الكهرومغناطيسية دي بتتضمن قوتين، هي القوى الكهربية والقوى المغناطيسية. كمان ان القوى المغناطيسية بتنشأ عن القوى الكهربية، زي ما خدنا قبل كده ان التيار الكهربي تأثير مغناطيسي. طيب القوى المغناطيسية التيار الكهربي هنستنتجها من النشاط ده. لو جبنا اسطوانة من البلاستيك مجوفة، يعني مفتوحة الطرفين، وسلك نحاسي معزول هنلفه بشكل حلزوني عليها، وقضيب او مسمار من الحديد المطاوع هنحطه جوه القلب. بعد كده هنجيب بطارية ونوصلها بالسلك، يعني هنكون دايرة كهربية. طيب وهنجيب برادة من الحديد او المسامير هننصرها على الارض. لو قربنا قلب الملف منها، ايه اللي هيحصل؟ هنلاقي ان برادة الحديد او المسامير دي بتنجذب الى قلب الملف. طب ليه بتنجذب؟ عشان التيار الكهربي تأثير مغناطيسي يتحول الى مغناطيس، وبيبقى مغناطيس مؤقت. يعني عند مرور التيار الكهربي في الملف يعمل قلب الملف كمغناطيس مؤقت، يعني بيجذب برادة الحديد اليه. ناخد تطبيقات. اول حاجة المغناطيس الكهربي، وهو اداة بتحول الطاقة الكهربية لطاقة مغناطيسية. التركيب زي ما قلنا فوق، سلك من النحاس معزول وبيحيط بقضيب من الحديد المطاوع. فكرة عمله ان عند مرور تيار كهربي في الملف يتحول قلب الملف اللي هو القضيب الحديدي الى مغناطيس مؤقت، وعند قطع التيار الكهربي بيفقد مغناطيسيته. طيب الاستخدام بيدخل في تركيب الجرس الكهربي وبعض الأوناش الكهربية اللي بتستخدم في قطع الحديد الخردة في المصانع والسيارات في المواني، زي ما بالشكل كده. تاني حاجة المولد الكهربي أو الدينامو. الدينامو ده جهاز بيحول الطاقة الميكانيكية لطاقة كهربية. طيب يبقى بيحول الطاقة الميكانيكية، بس هنا ميكانيكية حركية، إلى طاقة كهربية. مثال الدينامو الدراجة بيعمل على إنارة أو إضاءة فوانيس الدراجة عند حركتها. تالت تطبيق وهو المحرك الكهربي او الموتور. ده بيحول الطاقة الكهربية الى الطاقة الميكانيكية، يعني عكس الدينامو، يعني اتنين دول عكس بعض. طيب بيستخدم في تحويل الطاقة الكهربية الى طاقة ميكانيكية، زي محرك المروحة والخلاط. طيب بعد كده يبقى عندنا ان المولد الكهربي بيحول الطاقة الميكانيكية الى طاقة كهربية، اما المحرك الكهربي بيحول الطاقة الكهربية الى طاقة ميكانيكية. تمام. اخر حاجة معانا وهي القوى النووية. العلماء اكتشفوا ان الذرة دهيت بتختزن قدر هائل من الطاقة في النواة بتاعتها، وبيصاحب تلك الطاقة الهائلة قوة بتسمى القوى النووية، وهي نوعين، اما نووية قوية او ضعيفة. القوى النووية الضعيفة هي مسؤولة عن ربط مكونات النواة ببعضها برغم التنافر بينها. ليه؟ لان احنا عارفين النواة بتحتوي على بروتونات موجبة الشحنة ونيوترونات متعادلة الشحنة. النيوترونات مش بتتنافر مع بعض، ولكن البروتونات بتتنافر مع بعض لان هما كلهم شحنتهم موجب. فالشحنات الموجبة اللي هي شحنات المتشابهة دائما بتتنافر مع بعضها، يعني الشحنات المتشابهة دائما بتتنافر مع بعضها. طيب برغم التنافر ده إلا أن الذرة تعتبر متماسكة. طب ليه هي متماسكة؟ عشان في قوة نووية بتربط مكونات النواة ببعضها. الاستخدام بتستخدم في الأغراض، زي أغراض سلمية في إنتاج الطاقة الكهربية، أو أغراض عسكرية زي إنتاج القنابل الذرية. طيب القوى النووية الضعيفة دي مسؤولة عن نوع من تفتت وتحلل مكونات أنوية ذرات العناصر غير المستقرة. يعني نتيجة لتفتت وتحلل مكونات أنوية العناصر غير المستقرة اللي هي العناصر المشعة، بيحصل بينتج طاقة نووية ضعيفة. طيب ممكن نستخدمها في بتستخدم في الحصول على بعض العناصر المشعة والإشعاعات التي يمكن الاستفادة منها في الطب والصناعة والبحث العلمي. ومصر بتهتم حاليا بإنتاج الطاقة الكهربية من الطاقة النووية بالإضافة إلى مصادر تقليدية. طيب تدريب. ينشأ عن التيار الكهربي قوة مغناطيسية وحركية. طبعا هو بينشأ عنه مش بينشأ من بل جهاز المسؤول على إنارة فوانيس الدراجة عند حركتها طبعا الدينامو. تعتمد فكرة عمل كل من الجرس الكهربي والأوناش الكهربية على وجود مغناطيس كهربي بها. كل مما يأتي يعتبر صحيحا بالنسبة للقوى النووية القوية، عدا أنها مسؤولة عن ربط مكونات النواة. طبعا دي صحيحة. يمكن الاستفادة منها في مجالات الطب؟ لا طبعا، لأن ديت بتحصل بس في الضعيفة، القوى النووية الضعيفة. طيب يمكن استخدامها في إنتاج الكهرباء؟ صحيح. يمكن تستخدم في إنتاج القنابل الذرية؟ طبعا صحيح. أهمية القوى النووية الضعيفة
يمكن الاستفادة منها في الحصول على بعض العناصر المشعة والإشعاعات المستخدمة في مجال الطب والصناعة والبحث العلمي.